مرحبا بكم. نموت عليكم على بالك. والله ياكم داير لاباس. كيفك داير حرودي؟ يا هاك مليح. مرحبا بكم تفضلوا. هاي مرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم. مرحبا. راكم تعرفوا الدار خير مني، روحوا للدار. حرودي واه توحشناك وفرحنا من جينا عندك. انا ثاني فرحت والله. انا دايركم شغل بويا خويا خوتي نسابي فاميلتي جدودي. انا مقطوع من الشجرة وطحت من الشجرة. حرودي لا يسقسيك اختي راهي غاية وراهي تخدم دوك تجي هي تخدم، راك تعرف بلي خدامه تجي تاع العشية مسكينه تعيا بالخف ولا تعيا مسكينه. شوف والله مرحبا بكم، راكم قاعدين عندي هنايا parfait، حتى واحد ما يديرونجيكم. رمضان شوال لا نوال مرحبا بكم والله. الله يسلمك ولدي. تقعدوا هنا تنتحاسبوا تجي القيامة وكل واحد يدي يروح في طريق، راكم قاعدين انا كاع ما نضايقش بكم والله. بي مالك؟ روح نرقد. ايوا وروح ارقد علي، روح وغسل كرعيك. اي نعسان. روح نعس. روح انت روح. يا ولد عمي شكاره تاع رقاد جابها معاه. اما لكم لاباس؟ لا الحمد لله الحمد لله. لا الحمد رحمة ربي الحمد لله. الحمد. انا نرقد شوية نهاي وغدوه رمضان واحد préparer روحه. ايه وجد روحك واه surtout انت. ايه شبايبي. ايه قلت لي كنت ancien مجاهد. ايه ودي حبيبتي. واه الحاج. ما ودي غير خليها لربي وتسقي. واش من section ولا واش من ناحية كنت في الثورة لما كنت تحارب؟ ايه انا كنت في فرنسا نهلكها. الله يبارك. كنت تتزوج؟ شاك تهضر يا ودي شاك تهضر. يا حبيبي شاك تخرط في الهضرة. انا ملي قتلتهم هما يحكوا لك. ماتوا ويحكوا لك. الحاج هو كيف قلت لي ماتوا في يحكوا لك. اش راك تهضر؟ يا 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 نقول لكم باش تسمعني انا نحكي لك. انا في ذاك الوقت النيشان نتاعها كنت حاجة ما يديروهاش بلا بيا بلا ما يشاوروني انايا. الله يبارك. هاي حاج الهواري. هاي الهواري المجاهد. هاي تاع ولدك اللي منها راه قلع الله يبارك. مازال حومه حومه انت كنت تهاجر فرنسا. اي وهذا راه يهاجر في الحومه مسكين راه هذه هلا غالب عليه مريض مسكين، مريض المخلوق مريض. واش عنده؟ هاو عنده دوك اللي جو هنا دوك الشحمات هنا مسكين راه مبلع كاع تاع التنفس. اي ايوا هو مجاهد. هي الحاج هو يرقد شوية نسرد قيل شوية قيلوا شوية والله العظيم. لا نقول لك حاجة سي الحاج. اي مدينة كبيرة مليحة كاين بزاف، كاين اللي جا قلع درسه قعد هنا، كاين اللي جا عزي فاميلته قعد، كاين اللي جا يقرا قعد. صحيح صحيح. كاين اللي جا فوت رمضان قعد. ايه واحد وكيفه. الله يجيب الخير وبالخير. امين امين يا ربي امين. بالخير تاع ربي يجيك لي بعين قانين. ايه هيا من بعد ان شاء الله. برنامج تاع رمضان كي واعر حموال. هادي الحالة كي انا بغيت غير ليمونه باردة تاع الليل باردة من كلاسيا. حفصة مشي دروك ولدي. كولي تمر كولي تروح. كول خويا كول. خايفة فيك انت. حط لي انا هنايا. تعال نسيت باش تقول بسم الله. لا قلتها قلتها قلتها. دخلش روحك. قالها في قلبها انت شو دخلك؟ غير قلت لكم. كولي اختي كولي باش تشبعي. نهار طويل. ما شفت. مزيان شبع كاع. مليح. ما شبع. كل الحريره قبل نروح. لا كليتها صايم كليت باقي شوية. نشوفوا الدجاج كي داير. لازم شبع. من جبت هذا؟ انا ما نجهلو. خدم معايا. يلا. مليح. يقلك هكا تتعلم باش تولي طيب. ماشي نروحو نشرو من برا وكل شيء راه عندك كل شيء. ان شاء الله. بسم الله راه يأذن. بسم الله. صحة فطورك بويا. سلمك بنتك. صحة فطورك علي. سلمك. ساعة فطوركم. صحتك بويا فطور. سلمك ولدي. مرحبا بكم عند بنتكم. حريره شابه درتيها اليوم. الله يسلمك. حامية شوية؟ شوية حامية. هذا فاتح في ال moto في بالي فاتح فاتح الفطور. والله العظيم مليح رمضان سيدي مليح. مرحبا بك. ولا ولدي كول. أدن غير أدن. راني ناكل. كول يا ولده كول. تليفون يصوني في بالي الشركة عيطولك، مول عيطولك، مول عيطولك الشركة. شكون بغا يعيط لي؟ شي وحدة تعيط لي باه تقولي صحة فطورك. يا ودي هذه خدامة ما. ولا خدامه ولا مليح رمضان. ها مليح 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 مليح. نقرصو نقرصو مليح عند حرودي. مرحبا بكم عند بنتكم. والله والله نفرح انا كي تجوا عندي، كاع ما نكرهش بكم. والله كنت تقعدوا هنا ماشي تقعدوا في رمضان، رمضان شوال والله والله فات تقعدوا هنا تخرجوا مع لاكراس راني قابل تشرعوكم. ايوا الحمد لله. نروحو نصلوا المغرب. مازال شوية رانا ناكلو. رانا ناكلو نصلوا جماعة.